في فبراير شباط الماضي، نقلت شركة خطوط جوية إيرانية الحالات الأولى المسجلة رسمياً بفيروس كورونا إلى كل من العراق ولبنان. على الرغم من حظر السفر المفروض في عدد من البلدان للحد من انتشار الفيروس، واصلت تلك الخطوط الجوية تسيير رحلات معرضة ركابها وطاقم ضيافتها لخطر الإصابة بالفيروس، إذ يقول طاقم الطائرة إنه لم يتم إمداده بمعدات الحماية الشخصية. حللت BBC عربي بيانات مئات الرحلات الجوية، وتحدثت إلى مصادر خاصة لتحقق في دور تلك الخطوط الجوية التي يربط بينها وبين الحرس الثوري الإيراني علاقات في انتشار الفيروس حول العالم. قم في إيران، مركز المذهب الشيعي في الشرق الأوسط. الملايين من الحجاج يزورون هذه المدينة المقدسة كل عام. هنا تم الإبلاغ عن أول حالة وفاة نتيجة الإصابة بفيروس كورونا في المنطقة. منظمة الصحة العالمية كانت قد حذرت من قبل أن الوضع في إيران أصبح مقلقاً. Iran in the past 2 days has reported 18 cases and 5 deaths, I think, 4 deaths. This is very concerning. على الرغم من ذلك، سمحت السلطات بإقامة الاحتفالات الدينية وبالمضي قدما في عقد الانتخابات التشريعية. وخلال أيام باتت إيران مركز تفشي الفيروس في الشرق الأوسط. يبدأ تحقيقنا في 31 من يناير كانون الثاني، وهو اليوم الذي أوقفت فيه إيران رسمياً جميع الرحلات الجوية الروتينية من وإلى الصين للحد من انتشار الفيروس. بعد يومين من هذا الإعلان، قام النائب الإيراني بهرام بارسايي بنشر التغريدة التالية، وحذر من أن الرحلات القادمة من الصين لم يتوقف وصولها إلى إيران خلافاً للحظر. في اليوم نفسه، قام السفير الصيني في طهران تشانغ هوا بنشر الصورة التالية على موقع تويتر، تظهره الصورة إلى جانب حامد عرب نجاد، الرئيس التنفيذي لشركة طيران تسمى ماهان إير. وتقول التغريدة: شركة ماهان إير ترغب في مواصلة التعاون مع الصين. لكن ما هي ماهان إير؟ ولماذا استمرت في تسيير رحلات إلى الصين؟ تعد أكبر شركات الطيران في إيران وتتبع القطاع الخاص. تقول الشركة إن لديها أسطولاً مكوناً من 55 طائرة تنقل ما يقرب من 5 ملايين مسافر سنوياً، وتطير إلى 66 وجهة حول العالم، من بينها بانكوك وبرشلونة. في عام 2011 فرضت الولايات المتحدة عقوبات على شركة ماهان إير، متهمة إياها بنقل أسلحة ومسؤولين كبار في جهاز الحرس الثوري الإسلامي القوي. وكان من بينهم الجنرال قاسم سليماني، الظاهر هنا في إحدى رحلات شركة ماهان إير. ينظر إلى الحرس الثوري الإيراني على أنه أقوى كيان في إيران، بجانب المرشد الديني الأعلى آية الله علي خامنئي، ونفوذه يمتد عبر سائر المنطقة. بعد مقتل سليماني في غارة أمريكية بطائرة بدون طيار في العراق في وقت سابق من هذا العام، كانت ماهان إير هي التي أعادت جثمانه إلى إيران على متن إحدى طائراتها. تعتبر القيود المفروضة على شركة ماهان إير جزءاً من العقوبات الأوسع المفروضة على إيران. تسببت تلك العقوبات في تقريب إيران إلى الصين اقتصادياً، وشركة ماهان إير تلعب دوراً محورياً في تلك العلاقة.
BBC عربي قامت بتحليل بيانات رحلات الطيران، وكشفت حقيقة انتهاك ماهان إير حظر الطيران الذي فرضته إيران نفسها مع الصين بعد الإعلان عن الحظر مباشرة. تظهر بيانات الرحلات أنه منذ 31 من يناير كانون الثاني حتى 20 من أبريل نيسان كانت ماهان إير هي شركة الطيران الوحيدة التي تقوم بتسيير رحلات جوية مباشرة بين إيران والصين. بداخل إيران علت الأصوات الناقدة لتلك الرحلات. رداً على تلك الانتقادات، نشرت شركة ماهان إير على موقع ويبو الصيني للتواصل الاجتماعي صوراً لطائراتها وهي تنقل مساعدات. قمنا بتحليل المزيد من بيانات الرحلات وتصريحات ماهان إير الرسمية، وتوصلنا إلى أن 6 من تلك الرحلات استخدمت لنقل المساعدات، و4 أخريات لإجلاء مواطنين إيرانيين من الصين. آخر تلك الرحلات كان في 5 من فبراير شباط. ويكشف تحقيقنا أنه تم تسيير 157 رحلة أخرى بعد ذلك، وبهذا تكون إيران قد سمحت لماهان إير بخرق حظر السفر مع الصين الذي وضعته بنفسها. بحلول منتصف فبراير شباط كان الفيروس قد بلغ ذروته في الصين وانتشر في إيران بمعدل ينذر بالخطر. نائب وزير الصحة الإيراني بدا محموما خلال مؤتمر صحفي. ثبت في وقت لاحق أنه أصيب بالفيروس. الاحتفالات الدينية ظلت مستمرة ولم تفرض أي إجراءات لحظرها. وظهرت على مواقع التواصل الاجتماعي فيديوهات لمستشفيات تعج بالمرضى. بحلول نهاية الشهر أفادت BBC أن ما لا يقل عن 210 أشخاص لقوا حتفهم في جميع أنحاء البلاد. لكن الرقم الرسمي المعلن عنه في إيران كان 34 شخصاً. في 27 من فبراير شباط قام موظفو ماهان إير بالتحدث إلى هذه الصحيفة معربين عن قلقهم من عدم خضوعهم للحجر الصحي بعد عودتهم من الصين، كما يقولون إنهم أجبروا على الاستمرار في السفر على متن رحلات أخرى، وهم يخشون من أن ذلك قد يساعد على انتشار الفيروس. ولكن رحلات الشركة لم تقتصر على الصين فقط، بل توجهت أيضاً إلى لبنان والعراق وسوريا من إيران، وهي دول تربطها علاقات عسكرية واقتصادية ودينية قوية بإيران وبالحرس الثوري الإيراني. كان هناك قلق واسع النطاق في جميع أنحاء المنطقة بشأن استمرار الرحلات الجوية من إيران. شكراً إيران، شكراً لأنك سمحت لطائرة فيها مصابون بالكورونا أن تدخل أجواءنا. خطر الإصابة بهذا الفيروس لا سامح الله بالعراق أصبح وشيكاً. في حزب فتح حسابه مطار بيروت كرمال إيران. ليش؟ ما عم بفهم. أي متى بده يكون أهم شيء بالنسبة لك الشعب اللبناني؟ يبدو أن هذه المخاوف كانت مبررة. في لبنان تم الإبلاغ عن أول حالة إصابة بفيروس كورونا في 21 من فبراير شباط. كانت لهذه السيدة التي تبلغ من العمر 41 عاماً والتي عادت من رحلة حج في مدينة قم. نشرت صورة لجواز سفرها على تويتر. في العراق كانت أول حالة إصابة بالفيروس تسجل رسمياً في 24 من فبراير شباط. هي لهذا الطالب الإيراني. نرى على صفحته على فيسبوك أنه كان بطهران في ذروة تفشي المرض. باستخدام مزيج من تحليل لبيانات الرحلات والتحدث إلى مصادر بالعراق ولبنان،
BBC عربي تؤكد أن الطالب الإيراني كان على متن الرحلة رقم W55062 المتوجهة من طهران إلى النجف في 19 من فبراير شباط. أما السيدة اللبنانية فكانت على متن الرحلة رقم W51152 في اليوم التالي المتوجهة من طهران إلى بيروت. هاتان الرحلتان تتبعان ماهان إير. التقط هذه الصور أحد ركاب الرحلة التي كانت عليها السيدة اللبنانية. الحمد لله على سلامتك دكتور. الإعلان عن الإصابات الأولى عزز المخاوف المحيطة بالسفر من وإلى إيران. الله يطول بعمرك. في 26 من فبراير شباط ظهر على تويتر فيديو لطائرة تتبع لشركة ماهان إير بمطار بغداد الدولي وهي قادمة من إيران. نعيما عليكم كورونا. رداً على الأصوات المطالبة بحظر السفر، علق العراق الرحلات الجوية الروتينية من وإلى إيران قبل 5 أيام في محاولة للحد من انتشار الفيروس. لكن بيانات رحلات الطيران تكشف النقاب عن حقيقة السماح لشركة ماهان إير بتسيير 15 رحلة جوية بعد فرض الحظر. قالت الحكومة العراقية في تصريح لBBC أن تلك الرحلات جاءت لإعادة مواطنين إلى بلادهم وحصلت على موافقة سلطة الطيران المدني العراقي. وأضافت الحكومة أن الرحلات من العراق إلى إيران ستستمر، ولكن المسافرين الإيرانيين ممنوعين من دخول العراق. العديد من الإيرانيين الذين يتم إرجاعهم إلى إيران كانوا في زيارة دينية إلى العراق. يعتقد مسؤولو الصحة العامة أن هذه التجمعات الدينية الضخمة لعبت دورا مهما في انتشار الفيروس. هاي الرسالة نحب احنا نوجهها للعاملين في العتبات انه لازم يلتزمون بحظر التجوال قبل الكل. يعني موجودين هنا ضابط ومنتسبين موجودين هنا بالسيطرة، وكلهم اللي ما عنده كمامة واللي ما عنده واللي مأذي نفسه ممكن يعرض للخطر بهاي الطريقة. تشد على الصهور. مصدر في شركة ماهان إير أطلع BBC على أنه خلال تلك الفترة ظهرت أعراض الإصابة بالفيروس على أكثر من 50 شخصاً من أفراد طاقم الطيران. ويقول أفراد من طاقم ضيافة ماهان إير إنه لم يتم إمدادهم حينها بمعدات الحماية اللازمة التي تنص عليها لوائح اتحاد النقل الجوي الدولي. حصلت BBC على نسخة من اتفاقية عدم الإفصاح التي تسلمها جميع موظفي شركة ماهان إير، والتي تهددهم بالملاحقة القانونية في حال تحدثوا علناً عن مخاوفهم. في 8 من مارس آذار منعت سوريا رسمياً جميع الرحلات الجوية الروتينية من وإلى إيران. ولكن بيانات رحلات الطيران تظهر أن 8 رحلات جوية تابعة لشركة ماهان إير جاءت خرقاً لحظر السفر. بتحليل مواد نشرت على مواقع التواصل الاجتماعي والتحدث إلى مصادر، BBC تؤكد أن عدداً من ركاب تلك الرحلات أرسلوا إلى هذا المركز للحجر الصحي المؤقت بريف دمشق. أنا مسافرة كنت جاي من إيران طالبي هونيك أنا سوري عم أدرس هونيك. اطلع شوف الوضع المأساوي فوق المأساة. كل 8 بغرفة حمامات ولا دوش فيه. أنا رضيان أنحجر 50 يوم و100 يوم بس اعمل لي شيء يا أخي. في 22 من مارس آذار أعلنت الحكومة السورية عن وصول أول حالة مصابة بفيروس كورونا، قائلة إنها كانت امرأة عائدة من الخارج دون تحديد الدولة. شركة ماهان إير كانت تسير رحلات إلى بلدان أخرى حظرت السفر مع إيران. كانت هناك
37 رحلة جوية إلى دبي، و19 رحلة جوية إلى تركيا، و18 رحلة طيران أخرى مخالفة حول العالم. أعطت هذه الدول حق الهبوط لرحلات طيران ماهان إير على أراضيها، على الرغم من وجود حظر سفر مع إيران. في 18 من أبريل نيسان، وقع 1300 من أفراد طاقم شركة ماهان إير على هذه الرسالة المفتوحة التي تتهم شركة الطيران بسوء إدارة الأزمة. قالوا فيها إن طلباتهم لمعدات الحماية الشخصية تم تجاهلها مراراً، وإنه تم تهديدهم من قبل الإدارة لتحدثهم علناً. وأضافوا أنهم اتهموا بتحمل مسؤولية انتشار الفيروس بداخل إيران، معرضين أحباءهم لخطر الإصابة. كانت هناك شركات طيران أخرى تسير رحلات من وإلى إيران في ذلك الوقت، ولكن ماهان إير كانت الوحيدة التي تسير رحلات على نطاق واسع. إن الدعم الذي تحظى به ماهان إير من قبل الحرس الثوري الإيراني القوي منحها غطاء لتجاهل حظر الطيران والاستمرار في عملها حول العالم. قام موظفو ماهان إير بتحذير رئيس الشركة السيد حامد عرب نجاد ورئيس مجلس الإدارة من المخاطر التي يمكن أن يتعرض لها الركاب وطواقم الطيران. ومع ذلك استمرت الشركة في تسيير رحلات، وهو ما ساعد في نشر فيروس كورونا وتعريض حياة الناس للخطر. تواصلت BBC مع ماهان إير والحكومة الإيرانية والحكومات الأخرى التي سمحت لطائرات ماهان إير بالهبوط خرقاً لحظر السفر للرد على الاتهامات التي جاءت في التحقيق، ولم يصل BBC أي رد من تلك الجهات.